أسهل طريقة لعمل الزيتون المعطون، أول شي بتجيبي الكمية، بعدين بتجرحيها جرح واحد بس، وقبل ما تجرحيها طبعا بتمسحيها الزيتون هذا كلياته مسح، لأنه أي نقطة مي للعطون أو الزيتون المعطون رح يعفلك إياه. هلا رح نحن عم نجرحه، وبعدين أي وحدة معفنة كلها بتشيليها، أو لينة كتير over بتشيليها مشان ما تخرب لك الكمية كاملة. بعدين رح ننتقل للخطوة الثانية، كتير سهل ما شاء الله، شكله بجنن، كمان حبته كبيرة كمان ما شاء الله. مثل هاي كتير هيك حسيتها معفنة، شلتها، لازم تشيليها طبعا، كل حبة بحبته بتنقيه. رح نحط ملح جبولي، ملح خشن، نكمجه بملح خشن، ما تكتري كتير ملح، شوي. بعدين رح احطهم بكيس الخيش واكبسهم بتقل كتير.